السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وكنتمنى تكونوا دوزتوا هاد العواشر هذه بالصحة والراحة ورمضان مبارك سعيد على الجميع. ما تنساوش تبقاو في داركم، ما تخرجوش من الدار، خليكم في داركم. راه الوضع صعيب شويه، يعني كاينين الناس اللي ما مستوعبينش هاد القضيه وكيقولوا الا خرجنا اش غيوقع وهادي ولا سلمنا اش غيوقع. الله يخليكم بقاو في داركم وغندوزو حالا. غنصاوبوا العسل في الدار كيجي ناجح 100%. وغندوزو حالا إلى المقادير. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire du miel maison avec simplement des ingrédients simples qu'on a tous à la maison. Du miel pour toutes les pâtisseries marocaines, chebakia, briouat, tout. Alors, on va tout de suite passer à la préparation du miel. المهم كما شفتوا انا خديت قالب ديال السكر، اي 2 كيلو ديال السكر، وزدت عليها ايطرو ديال الماء. نديرها في الكوكوط هكذا وكنخليها ليله كامله كترتاح صافي. المهم بعد ما دازت ليله كامله وداك السكر مع داك الماء، يعني 2 كيلو ديال السكر قالب فيه 2 كيلو مع يطرو ديال الماء. تقدروا يعني اللي ما كانتش عندها الوقت ما ديروش، يعني ماشي ضروري ليله كامله، 5 حتى 6 سوايع راهم كافيين باش يرتاح داك السكر مزيان وما ما يتسكرش في التالي فاش يطيب ما يضيعش. صافي. المهم انا حليت عليه دابا كنحركو شويه. غادي نزيد عليه حبه ديال الحامض يعني ضروري منه، يعني ما يمكنكمش ديروا العسل بلا حامض. هو اللي يعني انتي اوكسيدون، هو مضاد للاكسده وكي يعني مزيان، هو مزيان بزاف. غادي نزيدو صريره ديال انا الصريره شديتها درت فيها شويه د ازير، شويه ديال الشيح، شويه ديال حبوب اتاي. اختياريه، تقدروا ما ديروهاش، تقدروا ديروا غير عواد القرفه، يعني بالنسبه ليها اختياريه. اما الحامض راه ما تقدروش تستغناو عليه، ضروري ما ديروه. كتخلطوا مزيان، تسدوا الكوكوط ديالكم، ديروا لها الصفاره. اون فوا تصفر الكوكوط على عافيه، اون فوا تبدا تصفر كتردوا النار متوسطه وتخليوها العسل يطيب 40 دقيقه بالضبط. يعني من بعد تصفار 40 دقيقه، من بعد تصفار ديك الساعه كتحلو. لقيتوه جاري شويه مازال، كتزيدوا واحد 5 ولا 10 دقائق هكا بلا تصفار بلا والو. لقيتو هو هذاك صافي. Alors les amis, j'expliquais que pour faire notre miel, on va avoir besoin de 2 kilos de sucre, que ce soit du sucre en morceaux, du sucre en poudre. On y rajoute 1 litre d'eau exactement. On va rajouter, je rajoute un citron que j'ai coupé comme ça. Vous pouvez le couper séparément. Moi, je l'ai laissé comme ça collé. J'ai mis un petit bout de tissu pour être sûr que ce soit bien propre et stérilisé. Alors j'ai utilisé des compresses stériles, médicales. J'ai mis dedans un peu de romarin, un peu de grain de thé pour la couleur. C'est facultatif. Vous pouvez mettre juste de la cannelle comme ça qui n'est pas moulu. Voilà, je mets le couvercle, je ferme ma cocotte minute et une fois qu'elle commence à siffler, là je mets le feu, je le mets à moyen. Le feu, il faut qu'il soit moyen pendant 40 minutes. Alors après le sifflement de la cocotte, 40 minutes à feu moyen pour que notre miel soit prêt. صافي. هنايا كتشوفوا من بعد ما دازت 40 دقيقه حيت العسل، يعني حيت الصفاره، حليت الكوكوط. يعني اللون هو بالنسبه صافي الحامض كما كتشوفوا، اللون الحامض داك الداخل الحامض كيكون بحال هكا معسل وبني، يعني كيدل على انه العسل وجد. انا غنردو شويه واحد 5 دقائق يتقلى فوق، يعني زيد شويه يتقلى فوق النار. غنزيد له شويه ديال المسكه الحاره مدقوقه مزيان مع واحد شويه ديال السنيده باش كتعطيه ديك التعليكه.
كنت كنقول بان انا ديك الصريره اللي درت فيها يعني درت الفاصمه كما كنقولوا لها حنا في العربيه. الفاصمه يعني ديال الطبيب كتكون معقمه ستيغيل باش نتاكد بان راه كلشي نقي هو هذاك. درت فيها شويه د ازير، شويه د الشيح، شويه ديال الحبوباتاي. تقدروا نتوما ما ديروهاش، تقدروا ديروا غير القرفه عواد كما قلت لكم. دابا انا رديت العسل ديالي شويه يزيد، حيت هو خصو يكون ماشي كاع قاصح لاصق حتى يعني كيتلصق هكاك، وانما خصو يكون ثقيل شويه باش كيقبط لكم في الشباكيه. ماشي ملي الشباكيه صافي كيبقى يقطر منها وكتعرى ما كيبقاش فيها. انا زدت هنا شويه ديال المسكه الحره. j'ai rajouté un peu de gomme arabique. Comme vous voyez là, il est en train de bouillir. J'ai remis sur le feu juste 5 à 10 minutes. J'ai ajouté, comme vous avez vu, un tout petit peu de gomme arabique ou l'équivalent d'une demi-cuillère à café de gomme arabique bien moulue avec un tout petit peu aussi de sucre. J'ai ajouté. Et voilà, après 5 à 10 minutes, je retire mon miel. Et voilà le résultat final. Après que le miel est un peu refroidi, le résultat est vraiment extraordinaire, comme vous voyez. Et avec les herbes aromatiques que j'ai ajouté, le romarin, j'ai mis aussi un peu de sauge. Il est vraiment impeccable ce miel. Voilà, prêt pour toutes mes pâtisseries marocaines, pour les briouates, pour la choubakia qu'on utilise pendant le ramadan, comme vous savez. صافي المهم كما شفتوا البنات بعد ما برد شويه العسل ديالي، ها هو كيفاش ولا معلك وزوين. فعلا راه غزال. درت به الشباكيه يعني بقى لاصق، يعني بحال احسن من داك ديال الحانوت. ديال الحانوت كيكون كيجيني انا خايب، يعني ما كيلصقش وداك المذاق فيه مجهد شويه، ما عارفينوش باش مصنوع وداك الشيء. يعني ملي كديريه في الدار حسن وراه كيجي يعني ناجح 100%. ما تردوش يعني غير اللي مازال اللي باقي ما دارتو غير تنوض ديرو، راه زوين بزاف. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم، وكنتمنى تساندوني بلايك كما ديما. خليو لي كومونتير وتابوناو في لاشين ديالي. الى اللقاء.